قال الشاعر الدكتور خليل عيلبوني قصيدة مهداة إلى تلميذه عبد الرحمن البلوشي: لفاطمة أغني أم لحفصة، وهل أحتاج للإنشاد رخصة؟ لفاطمة أغني أم لحفصة، وهل أحتاج للإنشاد رخصة؟ جميل اسم فاطمة، ولكن لحفصة من عيون الشعر حصة. وكنت أود أن أصغي لصوت لفاطمة يجلجل في منصة، ولكن غاب ذاك الصوت عني، وأورثني غياب الصوت غصة. عرفت أباه ما زمنا طويلا، ولاقى خافقي بالحب شخصا. عرفت أباه ما زمنا طويلا، ولاقى خافقي بالحب شخصا. لجأت إليه أطلب منه عونا، فهيأ لي لأحلى الشعر فرصة. وأرسل صورتين لطفلتيه، ليبدأ خافقي في الشعر غوصة. يحبهما كثيرا ذا جلي، وتاريخ جميل أن أقص. يحبهما كثيرا ذا جلي، وتاريخ جميل أن أقص. هما في قلبه الملآن حبا، ولا يحتاج هذا القلب فحصة. وكم خطت يا روعته كلاما، لأجلهما وفض الدمع نصة. أراني اليوم أدخل في خضم، لأرسم طيب فاطمة وحفصة. لفاطمة وحفصة الأماني، تشارك فرحتي بهما برقصة. وأغلى أمنياتي أن تكونا مكملتين للمحتاج ناقصة. بعلمهما تمسكتا بحب، وأكملتا لنور الشمس قرصة. لفاطمة وحفصة الأماني، تشارك فرحتي بهما برقصة. وأغلى أمنياتي أن تكونا مكملتين للمحتاج ناقصة. بعلمهما تمسكتا بحب، وأكملتا لنور الشمس قرصة. بعلمهما تمسكتا بحب، وأكملتا لنور الشمس قرصة. أغنية للطفولة مهداة إلى ابنتي الحبيبتين حفصة وفاطمة عبد الرحمن البلوشي. شعر خليل عيلبوني. لفاطمة أغني أم لحفصة، وهل أحتاج للإنشاد رخصة؟ جميل اسم فاطمة، ولكن لحفصة من عيون الشعر حصة. وكنت أود أن أصغي لصوت لفاطمة يجلجل في منصة، ولكن غاب ذاك الصوت عني، وأورثني غياب الصوت غصة. عرفت أباهما زمنا طويلا، ولاقى خافقي بالحب شخصة. لجأت إليه أطلب منه عونا، فهيأ لي لأحلى الشعر فرصة. وأرسل صورتين لطفلتيه، ليبدأ خافقي في الشعر غوصة. يحبهما كثيرا ذا جلي، وتاريخ جميل أن أقصه. هما في قلبه الملآن حبا، ولا يحتاج هذا القلب فحصة. وكم خطت يراعته كلاما، لأجلهما وفض الدمع نصة. أراني اليوم أدخل في خضم، لأرسم طيب فاطمة وحفصة. لفاطمة وحفصة الأماني، تشارك فرحتي بهما برقصة. وأغلى أمنياتي أن تكونا مكملتين للمحتاج نقصة. بعلمهما تمسكتا بحب، وأكملتا لنور الشمس قرصة.